فين كتسكني خديجه؟ انا من الصويره. صويريه. ودابا كنت خدامه في مراكش في واحد ال resto، ودابا في رمضان صافي راني حابسه الخدمه. انت صويريه الاصل؟ اه، اصلي صويريه شايدميه. انت بنتينا؟ لا، حدرا فين تيعمر الدور الكراكه. هاكا ما فهمتنيش، ولكن ماشي مشكل، ما فهمتينيش بغيت نقول لك ولكن. اه، ينا زعما. الصويرين كيقولوا ينا. اه، في الشياض تيقولوا ينا، فهمتي. واخا خديجه، 20 عام، ساكنة في الصويره، انت حاليا في مراكش؟ اه، دابا حاليا في مراكش. في مراكش خدامه؟ اه لا، دابا حبست الخدمة في هاد رمضان. ولكن خدامه انت في الواقع؟ اه لا، في خدامه، انا اصلي sous-chef la cuisine. واخا، مزيان، ما شاء الله. انت ما عمرك ما تزوجتي يا خديجه؟ لا. وما عندك حتى بليه؟ لا، الحمد لله، ما عندي حتى بليه. هاكا، كي دايرة مع الصلاة شويه؟ الحمد لله يا ربي تسمح لي، ما تنصليوش بزاف، ولكن في هذا رمضان يا ربي تسمح لي بعدا تنقربوا من الله شويه. اما زعما في الفطر ما نكذبوش، في الفطر بنادم مع تيدها مع الخدمة وداك الشيء ما تنساليوش الصلاه، ما نكونوش نكذبوا ثاني يقول لك بنادم تنصليو هذا. ايوا راه انتيا راه عطاك الله عقل زوين ومصالحه مصالحه مع ذاتك انتيا راك المهم تيكون القلب بيض، هذا هو. انتيا راك في الحالة الصحية الصحيحه، يعني حالتك الصحية في عقلك مزيانه، فهمتي؟ يعني كنتي اللي كاين، يعني مزيان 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 غادي، ونطلب الله تعالى يثبتنا على الطريق، على طاعته وحسن عبادته. الطريق الصحيح. واخا، وهذا السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ صراحة من الثلاثينات حتى 40. من ما عنديش داك المشكل العمر. من 30 سنة 40 سنه. اه، ما عنديش داك المشكل العمر. من 30 ل 40. والمواصفات والشروط؟ مواصفات صراحة ما عنديش شي مواصفات. ما يكون كما كان. ماشي يكون زعما غليظ، يكون رقيق، يكون طويل. اه لا لا، هذيك زعما معليش، الراجل ما تيتعيبش. لا، ما قلناش حنا كنا ما هضرناش على العيب، حنا تا كنهضر لهم غليظ رقيق هذا كيبداو يحشموا. ترى حنا ما قلنا، حنا ما عيبنا حد، ترى كل واحد والشوفه ديال. دابا انت اي راجل غادي تبغي تزوجي به؟ صراحة كاين لا. اللي تبغي وكاين اللي ما غتبغيش. ما قلناش عيبنا، حنا كنهضروا مسالة كل انسان وداك الشيء فاش غيرتاح، فاش هو كيشوف راسو بغى يرتاح، بغى كيتخيل واحد الانسان بغى يعيش معاه بواحد المواصفات، من حقه. صح. دابا هو انت شنو يعني، واش عندك شي مواصفات في راسك ولا ما عندكش مشكل كيما جا هو هذاك؟ هو انا بالنسبة ليا الا كان بنادم مقبول، حيت كاين اللي تيكون واخا تيكون تيبان لك في واحد الصفة ولا كان ما مقبولش راه ما كاين والو. خاص يكون بنادم زعما خفيف على القلب، تيبان لك مقبول. ها يكون خفيف على القلب. زعما مقبول، تيبان للناس راهو مقبول، حيت كاين شي واحد واخا تيبان لك زوين وهذا ولكن راه ما مقبولش. وراه انتيا دابا ممكن تشوفي شي راجل انتيا في النظره ديالك انت يبان لك مقبول، وفي النظرة ديالي انا ما نحملش فيه الشعر مثلا، حيت كل واحد وشوفته، واش فهمتي؟ واه، عندك الحق. هذا هو اللي بغيت نوصل لك. واخا، هادشي اللي كاين. واخا، المهم معنا خديجه 20 سنه، ساكنة في الصويره، بنت الصويره وساكنه في مراكش، خدامه، ما عندها تابليه وكتصلي. الله يسهل، الله يوفق والله يزيد والله يثبت. ولد الناس من 30 عام ل 40 عام، ياك هادشي اللي كاين؟ وحاجه اخرى، هو انا زعما ناوية نخرج، كنت بنخرج قبل رمضان لاسبانيا، وفكرت حتى من مورا، زعما حتى من مورا رمضان ونطلع لاسبانيا. زعما الا كان شي واحد في برا حسن. اش حتى واحد ما بقى بغى يبقى في المغرب وليدي، علاش زعما؟ ما عرفتش انا، à part الزواج زعما انا باغا نطلع لتما زعما. اهرب المعطي هرب، ما كاين هرب، كلشي بغى يهرب. خير خير ان شاء الله، ما من حقك، كل واحد واختيار، ماشي حنا زعما. واحد كيفاش يفكر. كل واحد واختياره، كل واحد. الله يسهل على اي واحد، والله يوفق اي واحد، واللي كيتمنى شي حاجة الله يسر ليه. جميع المسلمين. ولا عنده متطلعات، تطلع ديالو، وعنده افكار ديالو، وعنده اهداف ديالو، الله يسهل على الجميع. الا كان شي اخ معقول كاين في اوروبا لهاد السيدة، يكون من 30 عام ل 40 عام، يكون من 30 عام ل 40 عام، يكون من 30 عام ل 40 عام. نشوفوا شي اخ من 30 عام ل 40 عام يكون في اوروبا. شكون اللي في اوروبا يقول لي البلاد في كاين هو؟ انا معقول يقول لي البلاد في كاين هو، انا معقول وكتب لي حداها البلاد في كاين انت. يلا نشوفوا هاد السيد هذا، نشوفوا شكون اللي راه معقول وفي اوروبا من 30 عام ل 40 عام. نشوفوا هادو شكون اللي معقولين. انا معقول من اسبانيا. طلع. وين على القحبه اللهم صل على النبي. ركب البراق محمد عين الوجود طه، اللهم صل على النبي. ركب البراق محمد عين الوجود طه. عدنا اللي بغى تزوج من 30 عام 40 عام بنطلع حرام. اكتب لي انا وكتب لي البلاد في كاين هو. بغينا شي اخ من 30 سنة 40 سنة ويكون انسان معقول، يكون في اوروبا. اذا اللي مهتم يكتب لي انا. عدنا والعود احمد. اذا زعما من 30 ل 40 ماشي بالضرورة 30، زعما يكون غير زعما كبر عليا بزاف. المهم 28 والفوق، 28. المهم انت غادي. اييه علاش لا؟ شو السيد قال لنا في فرنسا، في فرنسا. السلام عليكم سيدي. راكم ناح لاباس؟ الله يحفظك سيدي. دير الكاميرا ديالك. بسم الله. فرنسا؟ انا عايش في مونبيلي. واه فرنسا. عندك الوراق ديالك، الكواغط ديالك؟ الحمد لله، متزوج ومطلق بصح الا تقبل. شحال في عمرك؟ عندي 48 سنة. اش بالك اختي؟ صراحة معليش 48. المهم معقول حسن. زعما انا قلت من ما بقى والو زعما 40 فايته 8. نشوفوا الا كان زعما الا كان زعما معقول علاش لا. ما قلتي والو، حتى كضربي بكتافك. ما قوليها شي جملة مفيدة. انا عاوز جملة مفيدة. المهم معقول. وزعما انا راه كاين تقدر تاخذ شي واحد في l'âge ديالك وما يكونش زعما. دابا 48 سنة كيناسبك ولا لا؟ نشوفوا زعما انا ما عنديش مشكل في العمر، نشوف الا تفاهمت معاه وصافي. واخا. اشنو اسمك الله خويا؟ عبد الحفيظ. عبد الحفيظ، مرحبا بسي عبد الحفيظ. مرحبا بك الجنة. شحال في عمرك؟ قلتي 48 سنة. اش من عام زايد؟ 76. ما شاء الله. وفين ساكن دابا حاليا؟ في مونبولي فرنسا. عندك الوراق ولا الجنسية؟ لا عندي الوراق الحمد لله، عندي 25 هنايا، انا 25 سنة. تبارك الله ما شاء الله. عندك الوليدات من المراة الاولى؟ واه مع مغربية. واه شحال درتي الولاد؟ عندي جوج بنات الله يبارك. بنات الله يصلحهم لك. واخا. وساكنين معاك ولا مع امهم؟ مع امهم. دابا انت solamente؟ الحمد لله. واخا. وهاد السيدة بغيتها في المعقول؟ ما شاء الله عجبتني. هضر معاه. ربي يخليك، الله يجيبنا في الصواب. هضر معاه، قول لها الو الو الو، المكالمة لك. الو السلام عليكم، كي راكي اختي لاباس؟ والله الا الحمد لله، ربي يخليك. الحمد لله يا رب، الحمد لله. انا راني باغي الخير وني باغي الهنا وني باغي كما يقول لك المعقول. هذه هي اللي كاين، هذه كاين. راه هرب للزواج، هرب للطاعة. بارك الله فيك. سنة الحياة هذه، من سنة الحياة. هذه من سنة الحياة الزواج. اللي كاين. المهم غير بنادم يكون نيتو زعما صافية، يكون بصح راه صادق، ماشي زعما الهضرة التليفون هكا. الاعمال بالنية. كل شيء. داكشي اللي كاين. هذه هي الشيخ والفقيه انا راني. شنو هما الشروط ديالك اسيدي عبد الحفيظ؟ شنو الشروط ديالك؟ ما كاين حتى شروط، انا تكون بنت فاميلا وتهنيني لهنا avant tout، قبل كل شيء لهنا، هذا ما كان. يعني ما عندكش شي شروط محددة ضروريه؟ لا لا، المهم هي راهي تقول في الصح، الصلاة راهي معاها هكا هكا، رانا كاع في الصلاة هكا هكا، واحد يهضر الصح. يا ربي. ربي يحفظك. يعني ملي كيطلع انسان تيعترف تيقول لك انا هكا وانا هكا. صراحة راحه. الله يهدينا والله يثبتنا جميعا. الله يطول. وانت يا اختي شنو الشروط ديالك باش يسمعهم، باش لا كنقابل عليهم ما قابلش عليهم؟ يعني هنايا كتفرتك الامور من النهار الاول، كيموت القرد ماشي المش. هو بصح عندك الحق. بالنسبة لي هو في فرنسا زعما ما عرفتش هو واش زعما ما عندوش مشكل زعما في يتزوج وحده مغربيه، حيت هو داير رايه algérien. لا، نقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله. داكشي اللي كاين. ما عنديش حتى مشكل انا، الحمد لله. الحمد لله على كل حال. شوف، انا نقول لك واحد السر. نعم. انا مغربي. الله يبارك. مغربي ومغربي حر، وكنموت على بلادي وكنموت على الملك ديالي وكنموت على الشعب ديالنا، ومغربي حتى النخاع. الحمد لله. نقدر نقول لك بانه القلب ديالي مقسوم على جوج، النص فيه المغرب والنص فيه الجزائر. الله يبارك. حيت حنا اول حاجة قبل ما نهضروا على الاسلام، حيت الاسلام بعيد علينا، ما كنهضرش علينا كاملين. كاينين اولياء الله اللي هما بهم تيربي باقي كيصب علينا هاد الشتاء، والا باغي يصب علينا حجر بفعل بعض الناس، لانه للاسف الشديد بعض الاخلاق وبعض السلوك وبعض الافعال وبعض الفتن اللي كدار ما بين هاد جوج الشعوب. انا قبل ما نهضر على الاسلام كاسلام كحنا مسلمين، كنتكلم اكاجوره. النبي عليه الصلاة والسلام وصانا على الجار، الرسول عليه الصلاة والسلام وصانا على حسن الجوار، الجار ديالك تكون يعني تحسن ليه ويحسن ليه. فاحنا من الدين، انا كنتكلم من الدين، انا ما كنتافلش هذوك الحماق المسطين اللي كيضرب فانيده وكشاكشو دايزه ويبدا يسب ويربرب ويدين والملة والجزائر ونعلبوا المغرب الجزائر ونعلبوا هذا. انا كنتكلم معاك بميزان الشرع وبميزان الدين. حسن الجوار، الجار ديالك تحسن ليه ويحسن ليك، وما تكونش الفتنه، لا للفتنة والفتنة اشد من القتل. حنا كنحبوا الشعب الجزائري، وانا ما كنتكلم باسمي، انا ما نتكلم، انا اتكلم باسمي كمغربي حر، احب الشعب الجزائري قاطبه، والامنية ديالي ان شاء الله نمشي نزورو في القريب ديك البلاد، ونمشيو تما ونقراو تما القران. وعندي اصدقائي، لا اخفيك سرا، عندي اصدقائي قراء جزائريين، يعني قراء معروفين في الجزائر، بس اصدقائي يعني ويزوروني هنا في اوروبا، يزوروني في المغرب، تلاقينا وجلسنا، علماء دعاة اهل الله الصالحين. الحمد لله ما بيناتناش ولا ادنى ذره من حقد ولا حسد لهذا الشعب، هذا الشعب الجزائري وكله كل احترام. وانت وخير دليل طلعتي باحترامك، قدرتينا، احترمتينا، احترمتي البنت. هذا يدل يعني على انكم ناس مخلقين. الله يبارك. الفقيه، على بالك باللي انا معاشر مغاربة بزاف على الجزائريين هنا في l'Europe. والله العظيم معاشرهم ما شاء الله، الحمد لله. الحمد لله. هما كيف يروحوا لتما يولوا كاع خاوه خاوه. خاوه. ما انا ما على باليش بهذه الفتنه، نقول لك الصح، انا رانا كاع خاوه وكاع رانا مسلمين وكاع لا اله الا الله محمد رسول الله. انا خاطيني الفتنه، ما يخصنيش الفتنه. ما على على بالنا. اي حال السيده واش ارتحيتي ليها؟ لا لا، الحمد لله، ما شاء الله، ما عندي ما وبعد. شوف، انت بنتي لي راجل معقول، انت بنتي لي راجل معقول محترم، الله يسر لك الامور والله يوفقك. وها هي دير لها متابعه، ديري لي انت متابعه. انا كيف قلت لك قبيلة راني ما على باليش بالعمر، حيتاش تلقى شي واحد اللي فيه بزاف د الحوايج، فهمتي، ما جاتش بالعمر. بالنسبة لي انا دابا عندي 20 عام، شي ناس يقولوا لي انت باينة عليك كبار من l'âge ديالك، ماشي زعما كتشوفها في الخدمة ديالي، في التعامل مع الناس، زعما تنبان زعما عقليتي كبيره. الكلمة اللي قلتيها ساي عجبتني ما شاء الله، قلتي للراجل ما فيش العيب، انا هذيك اللي تشافني وهذاك ما شاء الشيء الله. والصلاة الراجل ما عمرو يتعب. بارك الله فيك، بارك الله الله فيك. يصحكم والله يعينكم، وتحياتي. درتي لي abonner؟ درتي لي abonner؟ درت. واخا، الله يوفقكم الخير والله يسعدكم. وانا درت لكم abonner بجوج، باش ما كان غتخبروني بجوجكم. الا الامور تيسرات والامور مشات مزيان، راه داكشي اللي بغينا وغنفرحوا لكم. ما مشاتش مزيان، راه بحال دوك كاع دوك الخوت كاع كيخرجوا من كرش وحده وما كيتفاهموش. عساك واحد البرنامج، الله يسر لكم. نتمناو كاع الناس اللي باقيين طالعين، نتمناو ليهم الخير يا ربي، وكاع اللي ناوي في نيته شي حاجة زوينة يوصلها ليه. اللهم امين، اللهم امين. يا خوتي، تحياتي لكم. مع السلامه. مع السلامه، مع السلامه. تصويت والله لا حشيتوها ليا ولا حشيتوها ليا، غتحشيوها ليا انا؟ ها والله لا حشيتوها ليا، والله لا حشيتوها ليا ولا حشيتوها. علاش لا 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 لا، علاش لا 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 لا، علاش؟ مالو يهودي، مالو قرقي، مالو منين؟ راه مسلم مع مسلمة. راه حنا ربي في القران راه قال لك يا ايها الذين امنوا، ما قالش يا ايها المغربي ولا يا ايها الجزائري، قال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ماشي لا تموتن الا وانت جزائري ولا مغربي ولا ليبي ولا تركي ولا. الاسلام نحن مسلمون، نحن مسلمون متحدون في العالم، اينما حل الاسلام فنحن اخوه، انما المؤمنون اخوه. احنا غنقراو، احنا غندوزو عليها مر الكرام ونبكيو عليها في التراويح. انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بين اخويكم. ما شاء الله هذا الشيخ هذا صوته جميل زوين، ما شاء الله تبارك الله، بكينا وتاثرنا. ايه وفين التطبيق؟ مال السيد طلع عريان، سبنا، طيح من المغرب ولا طيح من الشعب ديالنا ولا طيح منا ولا طلع باحترامه، احترمني، احترم البنت، طلع باحترامه بتقديره، مسلم يشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. مالكم اصاحبي، مالكم على هاد الفتنة وهاد المصيبة الكحله اللي صابتكم؟ مالكم اصاحبي، مالكم؟ تما صاحبي راه رمضان هذا، سلموا قلوبكم، راه ما غنديو معنا والو، راه غنوقفوا عند الله كاملين، غنوقفوا عند الله، ما غندي معاك والو. سلم اصاحبي قلبك. من لا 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 لا، انا يطلع عندي الجزائري نزوجو، يطلع عندي الليبي نزوجو، يطلع المغربي نزوجو، يطلع التركي نزوجو، يطلع قطري نزوجو، يطلع الاماراتي نزوجو. كل من يشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله بلاصتو كاينه هنا. اللي بغى بغى واللي كره كره. ما عجبكش الحال نطح راسك مع اقصى حيط في العالم. حنا الحمد لله انا مربي هكا، انا مسلم واحترم المسلمين في العالم، طلع سعودي كذلك، انا احترم الجميع. انا كمغربي حر احترم العالم والانسانية فيما كانت. سيدنا رسول الله كان